السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. مرحبا بكم في سلسلة تصحيح passage 2018 la variante 1. أول حاجة ما تنساوش تابوناو في la chaîne، وما تنساوش تزوروا الموقع اللي غادي نولي نحط فيه la correction، يعني نحط فيها الكود، نحط فيها كاع les liens اللي ممكن تيليشارجيو منهم les outils اللي تقدروا تخدموا منهم و les documents ديال les examens، سواء ال passage سواء l'examen fin formation. وغادي نحاول ان شاء الله بانه نكومبليتي ما بين les deux domaines، réseau و développement. وما تنساوش تدعموا la page ودعموا ال site ودعمونا ب subscribe باش نزيدو ان شاء الله نطوروا la chaîne ونطوروا المحتوى بالنسبة للناس ديال ال développement. ونبداو على بركة الله. عندنا هو هذا l'examen fin passage 2018. عندنا اول partie فيه وهي ال partie théorie على 40 نقطه. عندنا ال dossier الاول ديال l'essentiel en technologie de l'information عليه 12 points. ونبداو ب la table ديال conversion بين les bases، ونبداو ب les méthodes، كيفاش اننا نكونفيرتيو بابسط وسيلة انطلاقا من داكشي اللي كنحصلو عليه. Bon، عندنا هذا هو الطابلو، غادي نحولو من ال binaire ل octal، décimal ل hexadécimal. وهنا عاطين بانه كل مرة غادي يعطوك base différente وانت خاصك تعرف كيفاش تحول ما بيناتهم. Bon، عندنا من ال binaire نحولو ل octal، c'est facile. Alors كناخدو 3 bits، 3 bits، وفاش تكون عندنا واحد ال série ما كاملاش، باش نكملو هاد 3 bits كنزيدو ال zéro في اليسر ديالنا. Bon، l'équivalent ديال هادو شنو كيعطينا؟ كيعطينا بان هاد les 3 bits كيعطينا واحد ال nombre. Alors باش حنا نبقاو ديما عارفين هاد les nombres هادو اللي كنحصلو عليهم عندنا من l'hexadécimal، ممكن نحطو واحد نرسمو واحد la table حدانا ونخدمو به. متفقين؟ يعني كيبدا هذاك الطابلو من ال zéro حتى ل 15، 0، 1، 2، 3، 4، 5، 6 et cetera. Bon، عندنا ال octal راه كنديروه في 3 bits. متفقين؟ Alors 3 bits، 0 في 3 bits يعني ثلاثة أصفار. ال un هو 0، 0، 1، 3 راه هي 0، 1، 1، ال 4 هي 1، 0، 0، 5 هي 1، 0، 1، 6 هي 1، 1، 0، 7 هي 1، 1، 1. إذا حنا نخدمو حتى لهاد ال niveau هذا ديال ال octal، هو تيخدم من 0 حتى ل7. متفقين؟ Alors نجيو نقلبو على l'équivalent ديال هادي، كنلقاو 0، 0، 1 هي هادي 3. Alors تنكتبو هنا 3، كناخدو هاد 3 صفر هي 0، وهاد 0، 1، 1 راه هي هادي la même، alors هي 3. متفقين؟ وبالنسبة لل décimal، اشنو غادي نديرو بالنسبة لل décimal؟ اننا كناخدو كنشوفو هاد ال puissance، يعني القوة ديال العدد هنا، وكنخدمو بها. Alors تنحسب شحال عندي هنا، دي 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. متفقين؟ Alors غادي هنا ال puissance، أكبر puissance هو 8، بادية من 0، 0، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. Alors هادي نحولوها دابا لل décimal. الطريقة العادية اللي غادي نعرفوها هي أننا هذا تنحولو، كنبداو تنديرو هاد الواحد، هذا هو هذا، تنحطوه 1 fois 2 puissance أس 7، plus تنجيبو هاد الواحد، 1 fois 2 أس 6، plus هادو كلهم أصفار، يعني 0 في 2 أس 5 et cetera، يعني أصفار بلا محطوم. تنجيو عاوتاني لهاد الواحد، هاد الواحد هي. واحد في جوج أس واحد زائد واحد في جوج أس صفر، وكنحسبوها simple. يعني جوج أس سبعة 5 هي 108، كنكتبو 128 زائد جوج أس ستة 64 زائد جوج زائد واحد، وكنحسبوها هي 192 و3 هي 195. Alors décimale هي 195. كاينه هاد la méthode، ولا نقدروا فاش حولناها لل octal نحولوها لل décimale. Alors في l'exemple الاول نحاول نخدمو ب les différentes méthodes اللي ممكن نديرو، وفي les autres نحاولوا نجاوبوا عليهم بال max في la vitesse ان شاء الله. Bon, alors هادي حتى هي كناخدوها، شنو كنديرو؟ كنكتبو هاد ثلاثة وهادي octal، alors la base هي 8، وكنشوفو ال puissance ديالها. هادي عندنا صفر واحد جوج أس جوج plus zéro plus 3 fois 8 أس zéro. Alors 8 أس اثنان هي 64، لا، 8 في 8 شحال؟ 64. 64 مضروبة في 3 عندنا جوج هي 12، و3 في 6 هي 18، واحد هي 192. هذه هي 128 زائد 64 زائد 3، اش كتساوي؟ هي كتساوي هي 195. متفقين؟ Bon، هذه حتى هذه méthode مزيانة خدمنا بها. حيدو هادشي هذا اللي درنا هنا باش يبقى علينا هادشي نقي. شنو اخر؟ دابا هاني دابا نحولوها ل hexadécimal. ال hexadécimal دائما ب la méthode simple كنريغروبيو 4 bits ب 4 bits. غير هنا وصلنا حتى ل7، alors باش تولى 4 bits كل هادو تنزيدو ليهم هنا اصفار. والثمانية هي 1 0 0 0، 9 1 0 0 1، 10 هي 1 0 1 0، 11 هي 1 0 0، non، 1 0 0 1 1، 12 اللي هي 1 1 0 0، 13 اللي هي 1 1 0 1، 14 اللي هي 1 1 1 0، و 15 هي 1 1 1 1. متفقين؟ وغير هو ما غادي نساوش واحد النقطة، هي فاش كيوصلوا ل 10 تنوصلو حتى لهنا هادو كلهم تيتحولوا، يعني 10 كتولي هي A، 11 هي B، 12 هي C، D، E، E، L، F. متفقين؟ Bon، دابا كما قلنا ريغروبيو هادو، نمشيو نقلبو على l'équivalent ديال هادو. جوج اصفار واحد واحد، جوج اصفار واحد واحد هي 3. Alors هادي 3 كنحطوها هنا، وكنجيو نقلبو على هادي واحد واحد zéro zéro، واحد واحد zéro zéro هي 12. Alors 12 l'équivalent ديالها هي C، alors هي C 3. متفقين؟ مع الثانية هي 67. Alors 67 باش تحولها لل binaire كما قلنا تنمشيو لهداك الطابلو فاش كنرسمو، اش كنديرو؟ تنشوفو هاد السبعة l'équivalent ديالها هنا ب les 3 bits، يعني بال octal، يعني 3 bits هي هادي السبعة، ها هي فيها 1 1 1، وعندنا 6 فيها 0 1 1. متفقين؟ Alors دابا ال décimal كنديرو ال décimal عندنا هي 6 في 8 أس 1 زائد 7، 7 في 8 أس 0 يعني هي 7 في 1. Alors 6 في 8 هي 48 زائد 5 زائد 7 هي 55. نتأكدو من هذيك ال binaire واش تعطينا نفس القيمة. Alors عندنا هذه هي. هذا واحد وجوج وربعة و16 و32. عندنا 3 7 23 55. Alors c'est correct. Alors هادي صحيحة، هي 55. ودابا قال لنا نحولوها لل hexadécimal. ال hexadécimal غادي نرجعو لهاد ال binaire هذا ونديرو ليه بحال هكا، نجيبو l'équivalent ديال هذا. عندنا هادي هي 7 وهادي هي 3، alors هي 37. D'accord، OK. شنو بقات لنا؟ بقات لنا 67 في ال décimal ونحولوها لل octal ولا نحولوها لل binaire. Alors بغينا نحولوها لل octal غنبداو نقسموها على 8، متفقين؟ ولا راه نقدروا اننا الى عرفنا كيفاش نقسمو هاد 67، alors نديرو انه 67 كتساوي ليا اشنو كتساوي؟ كتساوي ليا هي 64 زائد 3، 3 هي 2 و1. متفقين؟ غتقول لي انت درتي ليها هكا فاش تفيدنا؟ Alors حنا كنعرفو الترتيب ديالهم تيتبدا ليا 1 2 4 8 16 32 64 et cetera وغادي. Alors اش تنقول؟ تنقول 64 كاينه، 32 ما كايناش، 16 ما كايناش، 8 ما كايناش، 4 ما كايناش، الجوج كاينه والواحد كاينه. Alors انا خرجت ال binaire بلا ما نكتب، نبقى ندوز من هذوك les étapes كاملين. اما الا بغيت نحصل على من 67 ل octal، بعض المرات تقدر ما نكونش عارف ال binaire نحول ليها ولا هذيك، بغيت باش نتجنب انا هذيك كنشد هاد 67 وكنقسمها على 8، كندير لها بحال هكا على 8، 67 8. Alors 8 في 8 هي 64، نكتبوها ها 8، 8 في 8 64، تتبقى ليا 3، هاد 3 احتفظت بها وكنعاود نقسم هادي على 8. Alors فيها 1 و le reste 0. Alors غادي تعطيني هي 1 0 3. نتأكدو أكثر. Alors كما قلنا regrouper هادي على 3 وهذا على 3 وهذا نزيدو واحد هنا وواحد هنا. Alors هادي كتعطينا 3، هذا 0 وهذا 1. إذا النتيجة هي 103. متفقين؟ Bon كنحيدو هادو، كتبقى لينا في ال hexadécimal. نقدر حتى في ال hexadécimal نديرو ال même principe اللي هو غادي نشدو هادي نقسموها على 16، على 16 نديرو فيها 4، 4 في 16 هي 24، 64، 64 تتبقى ليا 3 وهادي راه كتبقى ليا 4. Alors كنبداو دائما من تحت الفوق، هي 43. نتأكدو منها، كنا هنا ماشي نخرجو عن النتيجة وصافي، وإنما باش نحصلو على هي أصلا مشات ليا واحد، تمحى ليا واحد هنا هكا، non je pense non مكاينش بحال هكا كانت. Bon اشنو بقى ليا هنا؟ نرجع بحال هكا كانت، صافي مشات ليا 0. Alors غنحيد هادي وهادي وهادي وغادي ندير ال zéro هنا اللي كان، وغادي ن regrouper دابا 4 ب4، ها 4 وها 4، نزيدو 0 هنا، هذه هي 3 وهذه هي 4. Alors هي 43. إذا أي méthode درتيها راه كتعطيك نفس النتيجة وكتعطيك ال résultat صحيحة، غير هي مثلا فاش كنستخدمو بأننا نقسمو بواحد la base كبيرة فاش يكون عندنا عدد كبير، إلا بقينا كنقسمو على جوج كياخد لينا بزاف د الوقت. اللهم كنقسمو بعدد كبير باش يكون ال nombre ديال les équations اللي كنبقاو نديرو يولا قليل. Bon ندوزو لهادي. قال لنا سيدي عطينا 67 في l'hexadécimal. Alors 7. بال hexadécimal. Alors 4 bits غنحولوها لل binaire، ها هي 4 bits في 7 هي هادي، وعندنا 6 هي هادي. Alors هي 0 1 1 0، وال zéro إلا كان في اليسار alors ممكن نسيبريميو، نديرو ليه بحال هكا، نحيدو. Alors هي هادي en binaire، نحولوها دابا لل décimal. نحولوها لل décimal، كاين بزاف الطرق، اما من ال binaire، اما لو نحولوها مثلا من ال hexadécimal لل décimal. Alors اش كنديرو؟ كنديرو 6 مضروبة 16 أس 1 زائد 7، 6 في 6 36، 96 زائد 7 هي 103، correct. إلا بغينا نحولوها لل octal، نجيو نديرو 3 bits، 3 bits et 3 bits. Alors les 3 bits الأولين هي 7، 6، 4 و 1، هي 147. Alors دابا غادي نديرو comme ça، نكتبو la correction في PDF. Voilà، عندنا هادي 100، نديرو comme ça. Alors هادي هي، هذا هو la correction ديال هاد الطابلو هذا. وندوزو la table de vérité على ال côté 2، نشوفو شنو مطلوب عندنا فيها. Alors هذا هو la table اللي كاين. قال لك donner la fonction f puis simplifier analytiquement، simplifier le moyen de Karnaugh. Bon، عندنا la question بحال في هذا الشكل هذا. Alors كيفاش نتعاملوا مع هاد la table؟ Alors فين ما كانت عندنا f راه كتساوي ليا، راه هي اللي كتعتبر هي تسميوها élément من la fonction. عندنا la fonction كنجاوبو عليها بجوج طرق، اما تتكون عندنا somme de produit، متفقين، ولا produit de somme. يعني في حاله اما كناخذوا الوحدات هما اللي كنخدموا بهم في ال résultat، ولا تناخذوا الاصفار. الا خدينا الاصفار كتقول بحال كنخدموا بال négatif، وفي الان كنخدموا ب la méthode positive. ديال الاصفار كيخدموا بها الرواسه والسوفيات وداكشي. Bon، هنا بعض المرات الا كان مثلا عندي غير صفر واحد في الطابلو كامل، ممكن نخدم به، هو نعتبره ال résultat ونخدم به الا عرفتيها. Sinon بحال هنا 4 4 نخدمو بديال الواحد. Alors ال f اشنو كتساوي ليا؟ غادي نديرو la méthode ديالنا. Alors هاد f هادي باش عطاتني هنا واحد، alors هي A barre B barre C barre. هاد الواحد هي A barre B barre C، ما كانت واحد راه يعني ال vrai. هنا سيدي هي A barre B C C barre. Non، تلفتونا، مشيو درنا هادي وهادي. نجيو دابا لهادي اللي فيها ال un، هي A B C barre، وهنا A B C. Alors هنا غتولي عندي ال résultat كالتالي. Alors f de A B C اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هي A barre B barre C barre plus A barre B barre C plus، غنكتبوها لتحت، هي A B C barre A plus A B C. من بعد منها اشنو قال لنا؟ قال لك بانه خاصنا نسامبليفي هاد l'équation، خاصنا نسامبليفيو l'équation. Alors باش نسامبليفيو l'équation غادي نشوفو اشنو هما الحويجات اللي كيتشابهوا ونحاولوا نختزلو بهم. Alors بحال هنا عندي هادي مع هادي، ممكن انهم اش يولاو ليا؟ يولاو ليا هما A barre B barre عامل C زائد C barre، وهاد C زائد C barre راه هي واحد، متفقين؟ Plus هذا مع هذا، متفقين؟ Alors plus A B عامل C زائد C barre، وهذه واحد. اذا F هنا اش كتساوي ليا؟ هي A barre B barre plus A B، متفقين؟ واش je pense. Alors دابا حصلنا على هذه هي l'équation ديالنا، ودابا خصنا نديرو la table de vérité ديال هاد l'équation هادي. Bon، شنو عندنا؟ عندنا 3 variables. Alors شنو غنديرو؟ غادي تكون عندنا واحد la table في هاد الشكل هذا، هذا هو طابلو، تكون عندنا A et B وهنا C، صافي. كنقسم على 4 et voilà، وغادي نديرو دابا سيدي تكون عندنا 0 0 0 1 و 1 1 و 1 0 وهنا 0 1. Alors دابا باش نعمرو هاد الطابلو هذا شنو غنديرو؟ اما غادي نطلق من ال tableau de vérité اللي كانت عندنا ولا من l'équation اللي حصلنا عليها. الا ما كنتيش متاكد من l'équation اللي درتي بها simplification حصلتي عليها، غادي تخدم ب la tableau de vérité. حنا غنحاولو نديروهم بجوج باش تعرف كيفاش تخدم بهم بجوج، متفقين؟ Alors تنجيو لهادي، هادي شنو هي؟ هي 0 0 0، هي 0 0 0. Alors ها واحد. تنجيو لهادي عندنا 0 0 1، هي 0 0 1. كنجيو للثالث فيه 1 1 0، ها هي 1 1 et 0. Alors جات هنا نحطو 1. كنجيو لهادي فيه كلشي لي 1 1 1 et 1، ولا غير راه كنديروهم اصفار. مثلا حنا دابا فاش مثلنا هادو هنا وبغينا نجبدو منهم l'équation ديالنا، نشوفو واش تخرج لينا نفس هذه اللي حصلنا عليها فاش درنا simplification. Alors هنا اشنو كاين عندنا؟ كاين عندنا تنروغروبيو les maximums ديال les 1، اما 2 ولا 4 ولا 8 et cetera. Bon هذه شنو كتعطينا؟ كتعطينا سيدي هي شكون اللي ما كيتشونجاش عندنا هنا A barre B barre ما كتشونجاش في هاد المربع كامل، ولكن C مرة تتكون صفر مرة واحد. Alors كتشونجا يعني ما كنكتبوهاش. اذا كنديرو A barre B barre plus اشنو كنجيو هذا شكون اللي ما كيتشونجاش عندنا A fois B، وبالنسبة ل C راه كتشونجا مرة zéro مرة un. Alors ما كنكتبوهاش وكنلقاو بان l'équation la même، متفقين؟ الا جينا كل مثلنا حتى بهذا في هاد les équations هادو، غنحاول نمثل هنا. Alors A barre B barre، كنجي A barre B barre هي 0 0، وكنشوف ما كايناش C، اذا هذه ضمنيا راه هي A barre B barre C barre plus A barre B barre C، هادي راه هو هذا l'équivalent ديالها. لما كتلقاش C يعني راه بحالها مضروبة في واحد، الواحد هو C plus C barre، متفقين؟ وبهذا تنكونوا كملنا هاد la partie الاولى ديال maths، ونشوفكم في la vidéo prochaine ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.